اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من برنامج الفوركس مع بشير. يمكن الاسبوع اللي فات تقريبا يمكن يوم 24 اغسطس كان في خبر مهم جدا لجميع المصريين، هو اضمام مصر الى التكتل الاقتصادي الكبير البريكس. طبعا لازم نتكلم الموضوع ده، طبعا الموضوع ده يهمنا كمصريين، الناس اللي بتتكلم في اقتصاد والاستثمار. يمكن احنا لو جينا اتكلمنا في البرنامج عندنا يمكن خلال الحلقتين او ثلاثه اللي فاتوا بدأنا نتكلم عن الاستثمار، وكلام عن الاستثمار المباشر، وكلمنا عن الاستثمار البشري، قلنا الوقت ده وقت الاستثمار والوقت الادخار. ولكن احنا كمصريين اتفاجئنا اضمام مصر مجموعه البريكس. هنبدا بقى نتكلم بقى البريكس دوت هيغير خريطه العالم اقتصاديا وسياسيا. ليه بقى؟ لازم نعرف مين بطل القصه دي. بطل القصه ده هو الدولار. يمكن الدولار هو اعلى مؤشر على مستوى العملات، سله العملات. احتياطي اي دوله بيقاس بالدولار. اي دوله يقول لك انا معايا دولار فانا مش خايف. حتى احنا كافراد يقول لك الدولار. طيب الدولار في جميع التعاملات بين الدول، بين اقوى السلع هو الدولار. فبدأ يشكل تكتل اقتصادي هدفه التبادل التجاري بين الدول دول. يمكن الفكره بدأت 2006 تقريبا. يمكن اول مؤتمر او اول قمه عامه كانت 2008، كانت في اليابان، كانت بتضم 4 دول: روسيا والصين والهند والبرازيل. يمكن 2010 انضمت جنوب افريقيا، بقت 5 دول باسماء البريكس، يعني كل دوله حرف بتاعها. كان هدفها زي ما احنا قلنا لحضراتكم تبادل العلاقات. يعني مثلا دلوقتي عايز تجيب سلعه مثلا من الهند، انت حضرتك مش محتاج دولار. يمكن الفتره اللي فاتت كان مشكلتنا ايه؟ الفتره اللي فاتت الدولار. فانت دلوقتي مش محتاج، انت محتاج العمله الهند بتشتري، عاوز تجيب حاجه من الصين بتشتري بعمله الصين. ده يمكن من المختصر بتاعها. يمكن قلنا زي يوم 23 اغسطس كان في قمه في جنوب افريقيا، يمكن في حوالي 23 دوله قدموا، لكن الحمد لله تم اضمام 6 دول. طبعا منهم مصر، طبعا الامارات، السعوديه، عندنا طبعا اثيوبيا وايران والارجنتين. اصبح العدد كام؟ 11 دوله. طبعا 11 دوله ده بيمثلوا حوالي 46% من سكان العالم، حوالي 32 من مساحه سكان، معناها تكتل قوي جدا. زي ما احنا قلنا، ليه هدف اساسي هو الدولار وتبادل العمله بينهم. يعني يمكن ليه بدات بالخبر ده؟ يمكن انا لسه كنت متكلم في القناه 5 يوم الجمعه عن الموضوع دوت. الموضوع ده كمصريين مهم جدا بالنسبه لنا، الموضوع مش سهل زي ما احنا متخيلين. ويمكن زي ما قلت لحضراتكم كنت في القناه 5 في اسكندريه مباشر الساعه 9، اتكلمنا بالتفصيل عن الموضوع. لكن انا اصريت النهارده اجيبه اول خبر بالنسبه لنا عشان ده يهمنا. لان طبعا احنا تابعنا الفتره اللي فاتت عبر التواصل الاجتماعي والفيسبوك، الناس بتحسب ان العمليه ده مصر انضمت هناخد قرض ومش عارف ايه. خلي بالك احنا مش داخلين الموضوع عشان ناخد قرض. الموضوع ده مصلحه المصريين كلها، كلنا كمصريين مصلحتنا. ليه بقى؟ الناس بقى كانت بتشكك في الاقتصاد المصري. لا، مصر انضمت للموضوع دوت او القمه دي. ده بيزيد من قوه الاقتصاد المصري في الشرق الاوسط ويمكن على مستوى العالم. دي نرجع بقى ايه بقى؟ لازم نهتم بموضوع الانتاج. احنا داخلين التكتل الاقتصادي القوي جدا عشان نصدر مش نستورد. اكيد طبعا هنستورد من بره، ولكن كلمه السر عندنا التصدير. لازم يمكن الفتره الجايه نتكاتف بقى مع بعض. يعني الدوله مشكوره اهي. احنا اتفاجئنا عامه، احنا اتفاجئنا. احنا الحمد لله طبعا عندنا في يناير القادم ان شاء الله في القمه القادمه في روسيا. احنا مطلوب منا ايه بقى كمصريين؟ لازم بقى نيجي للانتاج ونبدا ننتج. طيب انا واحد من الناس في البرنامج عندي ايه المطلوب او ايه المفروض او نقترح ايه اللي يحصل. الاقتراح طبعا لازم يكون في قمه او مؤتمر اقتصادي او استثماري في مصر. طب ايه هدفه؟ لازم بقى في طبعا الفتره اللي فاتت في بعض المصانع اكيد قفلت، ما كانش عندها ضرار او لازم بقى نبدا نجيب بقى المصانع دي ونبدا نقعد معاها. طب القمه دي او المؤتمر الاستثماري دوت بيشمل مين؟ يفضل رجال الاعمال. يفضل رجال الاعمال. في ناس قفلت مصانع لظروف معينه، لازم بقى نجيب الناس دي نحل مشاكلهم. ان ضمان مصر احنا هدفنا التصدير. يمكن انا ليه اتكلمت في الكلام ده؟ كل الناس كانت بتتخيل ان احنا ناخد قرض. لا، خلي بالك احنا هنصدر. دلوقتي حضرتك انت عندك مثل في جنوب افريقيا. جنوب افريقيا ده استثمار في افريقيا. يمكن مره احنا اتكلمنا هنا استثمار في افريقيا. استثمار في افريقيا دوت ممكن تفتح مصانع كتير جدا في افريقيا وانتاج في افريقيا. المصانع اللي كانت بتقفل تفتح تاني وتشتغل.
وطبعا يمكن رئيس الوزراء برضه بدأ يزور في جنوب افريقيا بعض المصانع بتاعه السيارات. المفروض بقى حان الان انتاج سياره مصريه، يعني ده حان الان دلوقتي كلنا مستهلكين، احنا مش عاوزين نستهلك، ولكن الشعب طبعا لازم يقف الفتره الجايه. ليه بقى لازم احنا بقى موضوع بنشتري كميات كتيره؟ لا احنا لازم نقلل بقى شويه، ولازم ننتج، ولازم نهتم بالمشروعات الانتاجيه والمتوسطه. زي ما احنا قلنا، يمكن كان في سؤال انا كنت بساله، هو الوقت دوت وقت استثمار ولا ادخار؟ يعني انت دلوقتي تستثمر بالفلوس اللي معاك ولا تشيل فلوسك اضمن؟ لو سالت السؤال ده لاي حد وقلت له كده، هي مصر بتشجع الاستثمار ولا تروح تشيل فلوسك؟ انتوا عارفين الرد طبعا. انا بقول لك المفاجاه للناس بتوع اللي بيتكلموا في البورصه والاقتصاد عامه، وانا يمكن واحد من الناس بيحب البورصه وبشتغل البورصه العالميه، هذا الوقت وقت استثمار. الدوله بتشجع الاستثمار، الدوله بتشجع الاستثمار. يمكن احنا عندنا هيئه الاستثمار، وبتكلم يمكن قلت كذا مره، هيئه الاستثمار في اسكندريه، روح اعمل كده شركه مساهمه هتلاقي الاجراءات يعني خدمه 5 نجوم هناك، يمكن موفر لك كل حاجه. ولكن عشان ما حدش يقول لي هي العمليه سهله كده، ولكن لا طبعا في بعض الاشخاص بيعوقوا من بعض التصريحات، يعني مثلا ايه، التصريح كذا هي دي المشكله بعض التراخيص، ولكن الدوله بتساهم في هذه النقطه. طيب احنا يمكن من ضمن الاسئله تيجي تقول لك، قال لك مصر مثلا البريكس، هل طبعا يعني احنا هنقوم الصبح مثلا الدولار ب 20 جنيه، طبعا الدولار مثلا في البنك هنقوله ب 31. في ناس متخيله يمكن كانت في الموضوع ده، قلت لك يعني احنا بقى بالمنظر ده بكره ولا الشهر الجاي هنلاقي الدولار ب 20 جنيه وب 25 جنيه ويرجع ب 15 تاني. هي طبعا مفيش حاجه بالسهل، اكيد في مراحل، ولكن احنا الفتره الجايه هيقل الضغط على الدولار. لما تيجي تشتري حاجات من الصين انت مش محتاج، انت ممكن تجيب عمله الصينيه، عاوز حاجات مثلا من روسيا هتجيب بالعمله الروسيه، عاوز حاجه من الهند وعاوز حاجه من افريقيا وهكذا، هتشتغل بالعمله بتاعتها. هم عايزين حاجه منك من مصر فيجيبوا العمله بالجنيه المصري. اذا الجنيه المصري هيتحسن ازاي؟ بالانتاج. الجنيه المصري هيتحسن بالانتاج. طيب يمكن دي نقطه مهمه، يمكن من ضمن المقترحات في التكتل اللي في مثل طبعا قال لك ايه، تشتغل بالعمله الوطنيه دلوقتي، العمله المحليه بتاعت الدوله، او انشاء عمله موحده بريكس. طبعا دي هتبقى كويسه جدا لمصر. كويسه ليه؟ اللي انت عندك الاتحاد الاوروبي، لو فاكرين اليورو، منطقه اليورو، شوف اليورو كان وصل كام، بدأ يوصل كام. ده يمكن انا اتكلمت يمكن المختصر المفيد عن بريكس، وده موضوع مهم جدا، ورجاء يمكن من وسائل الاعلام يحاولوا يقولوا نبذه عن الموضوع ده. الموضوع ده يهمنا كمصريين، يعني شوف الدوله بتعمل ايه. احنا بقى جه الان دلوقتي الناس تشتغل مشروعات صغيره متوسطه، هي اللي هتنهض باقتصاد الدوله. يبقى المعلومتين اللي احنا سمعناهم عبر التواصل الاجتماعي الفتره اللي فاتت، مصر هتاخد قرض يعني الدولار، لا خلي بالك احنا هدفنا نوع من التصدير، ويبدا في طبعا حاجات كتير جدا ممكن نستفاد بيها. ده يمكن بالنسبه لاول حاجه واول خبر مهم، ويمكن اتكلمت بالتفصيل اول امبارح يوم الجمعه اسكندريه مباشر في قناه 5 مع الاعلاميه داليا في قناه 5، وكان بالتفصيل عن الموضوع. ولكن انا تعمدت النهارده اقول اهم الاخبار بالنسبه لنا، ان ده خبر يهمنا كل المصريين. نيجي بقى للنقطه اللي وراها،